قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودون دموتشنا هاتوچه إن شاء الله بزارو كفر جزياتشن 67ኛ ክፍላችን ምን ነው የሚሆነው። ባለፈው ظرف المكان ገብተን ነበርና توقفنا في قول المصنف رحمه الله: وقد أكلت قبله وبعده وإثره وخلفه وعنده. وقد أكلت بأرقت بلاه قبله كسو بفيت قبل زيد طبعا، وبعده كسو هلا، وإثره كسو قطيه، وخلفه وعنده ተመሳሳይ ነው ትርጉሙ እሱም ጋር። እነዚህ ነገሮች منصوب على الظرفية كهونو قالاتوش ናቸው ተظرف المكان ናቸው። ظرف المكان ለሁለት ይከፈላል። አንደኛው بحسب المضاف إليه ظرف ብንለው ይቻላል። ظرف المكان ከማለት ظرف ነገር ለሁለት ይከፈላል። አንደኛው ظرف المكانነቱ የታወቀ ظرف الزمانነቱም የታወቀ خلاص። ሁለተኛው ደግሞ بحسب المضاف إليه ነው ሊተረጎም የሚችለው። ገባችሁ አባባሌ? ظرف المكانም ሊሆን ይችላል፣ ظرف الزمانም ሊሆን ይችላል። አገባቡን በማየት ብቻ ነው ታቆም ትችላል። يكون ظرف الزمان بحسب الإضافة ويكون ظرف المكان بالإضافة أيضا። እዚህ ጋር የተጠቀሱት አሁን እነሱ ናቸው። ለምሳሌ قبل ያለው جئت قبل العصر ካልክ جئت قبل العصر ካልክ ظرف الزمان ነው። ምክንያቱም قبل العصر ወደሚለው ነው የተጠየፈው። مضاف إليه هو الذي يبين المقصود به، بس يتفلقون نقل مضاف إليه مقالسو. طيب جلست قبل المسجد كالكو دمو هون بوتان كمسجد في تلفيت تقمطكم كالكو بوتان نو ميغا قبل يالا هون المسجد يالو سو ميغالسو تقبان. طيب سلازي هذه الأسماء التي ذكرها هنا زيغا ينساچو سموچنا ظرف المكانوች تكون ظرف زمان أحيانا وتكون ظرف مكان أحيانا، ويميز بالمضاف إليه. سلازي قبل زيد كالنجن طبعا قد أكلت قبله قبل زيد نو تزيد بفيت بله مالت محتمل نو لابد من البيان. قبل محل الذي كان فيه زيد كهنا بوتاي هنا، أو قبل الزمان الذي أكل فيه زيد السو قبل لا بفيت كالك دمو يجي هنا، وهذا أيضا لابد من البيان. طيب قبله محل الشاهد قبل نو، وبعد هم بعد يتنصب، وإثر محل الشاهد هنا، وخلف محل الشاهد هنا، وعنده نزينات عبن خير. ثم قال رحمه الله: وعند فيها النصب يستمر لكنها بمن فقط تجر. طيب وأينما صادفت في لا تضمر فارفع وقل يوم الخميس نير. وعند كلمة عند قل ما شئت. عند ያለችዋ ቃል فيها النصب يستمر نصب ብቻ ነው የምትሆነው ሌላ አትሆንም። ገባችሁ? عند النصب ብቻ ነው على الظرفية، لكنها ነገር ግን እሷ بمن فقط تجر አንዳንዴ በሚን ብቻ ልትጀረር ትችላለች። من عند أنفسهم ልትል ትችላለች። من عند ማለት ይቻላል እንጂ አለበለዚያ عند መነሰብ ብቻ እንጂ ሌላ ወሬ ሌላ ሽኩሽክ የላትም እያለ ነው ያለው። وأينما صادفت فين باغنيهات بوتا لا تضمر ساتدبق كفين تاغنيهات ይላል። فارفع رفع ታረጋዋለህ وقل بل يوم الخميس نير يوم الخميس كثير النور ነው በል ይላል። المقصود بهذين البيتين انتبهوا الظرف ينقسم إلى قسمين. الظرف ينقسم إلى قسمين. عندنا ظرف هو ما يسمى بظرف متصرف የሚባል
የዘርፍ አይነት አለ። ሁለተኛው ዘርፍ ደግሞ هو ما يسمى بظرف غير متصرف ظرف غير متصرف የሚባል አለ አያችሁ وما يرى ظرفا وغير ظرف فذاك ذو تصرف في العرف وغير ذي التصرف الذي لازم ظرفية أو شبهها من الكلم إلى الألفية ابن مالك في ألفية رحمة الله عليه إذن ظرف له تكفلان ظرف متصرف وظرف غير متصرف كان يقاناتشو طيب ظرف متصرف مالات ما معناه المقصود بالظرف المتصرف الذي يكون مبتدأ ويكون فاعلا ويكون مجرورا ويكون نائب فاعل ويكون بحسب العوامل الميهود لمالت بحسب ايش العوامل عند اجبابون مبتدا ሊሆን ይችላል فاعل ሊሆን ይችላል نائب الفاعل ሊሆን ይችላል مفعول به ሊሆን ይችላል ሁሉን ይቀበላል مجرور ሊሆን ይችላል مضاف اليه ሊሆን ይችላል በቃ አለቀ ነገር ለምሳሌ كلمه اليوم جاء يوم الجمعه جاء يوم ምንድን ما يراه فاعل جاء كظرفነት ወጥቷል አሁን واضح طيب تقول يوم الجمعة يوم مبارك هون ده مبتدأ خبر هون يوم الجمعة يوم مبارك يوم الجمعة يوم هذا أيضا الثاني خبر خير طيب إيه متصرفنا كذلك نائب الفاعل ترجم له صيم يوم الخميس يوم أصبح نائب الفاعل الآن كصيمة تقبلنا جماعة كذلك يكون مفعولا به كما في قوله تعالى يخافون يوما كانوا يفرتال نوميلو أيه إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا نخاف يوما ما إعرابه هو مفعول به خير متصرف قباني مثليا يكون بحسب العوامل ظرف لهون ميشلو وي ظرف تبلو لتقرا ميشلو ما تشمسلاچو إذا كان منصوبا على معنى فيه ظرف لو تبلو ميتر إذا جزي بجان إذا كان منصوبا على معنى فيه فلذلك شوفوا الآن بين اسم الزمان وظرف الزمان عموم وخصوص مطلق بين اسم الزمان وظرف الزمان عموم وخصوص مطلق ظرف المكان لا يمتعلق تمساسين ظرف الزمان ما أنه اسم الزمان عامنا اسم الزمان عامنا مكنياتهم منصوب على الظرف يوم اسم الزمان يبالل غير منصوب على الظرف يوم يعني مبتدا ومنا اسم الزمان تلوال ظرف الزمان كهونا جن ظرف ملون قال كتدقمك جن لا بد من كونه منصوبا على الظرفيه فاعل هنا ظرف يبال مبتدا هنا ظرف يبال مفعول به هنا ظرف يبال تقبل على معنى فيه هنا سينصب بتشان من يبال ظرف اذا لذلك قلنا بينهما عموم وخصوص مطلق فاسم الزمان أعم مطلقا من ظرف الزمان خير طيب سلازي متصرف مالتي هنا غير متصرف مالت الساعة غير متصرف مالت ما الذي لا يكون إلا منصوب جلي لا بفصم لي هون ما يشل هو منصوب فقط بس لا يكون ماذا لا يكون ايش مرفوعا على الابتداء ولا يكون يعني مفعولا به ولا يكون فاعلا ولا نائب الفاعل ولا كل ممنوع إلا أنه يكون منصوبا على الظرفية فقط إيه له الاتكفلان عندنا منصوب على الظرفية بتشانهم يهونو بجر كواي جبابتهم كقط وعوض مثلا كلمة قط وكلمة عوض نصب بتشانجل إلى نقر الله بس مبنية على الضمناتشو ሁለተኛው በሚል ሊጀረር ይችላል وهو الذي أشار المصنف إليه هنا بقوله وعند فيها النصب يستمر لكنها بميم فقط تجار عند غير متصرفنا فاعلاتهم مبتداتهم مناتهم كين بمين بتجام تجر بللا في عند يبال إلى عند يبال بي عند يبال قل إيش من عندي بس بمين بتجام اللي جا وين منصوب على الظرفين وين بمين بتجام بيجرر ይሄ ظرف غير متصرف ይባላል ለዚህም ነው ምን አለ አልፍያ ابن مالك الفياቸው ላይ وغير ذي التصرف الذي لازم ظرفية أو شبهها من الكلم
شبه الظرف مالت دمو يو جرب منه هون عندنا سؤال شمال وأينما صادفت في لا تضمر فرفع وقل يوم الخميس نيرو ميلو دمو إيه منصوب على الظرف ياهونو متصرف إنه مياسايو بايهون نجروك قلب على اللبت يلالو من نبرة وأينما صادفت اسم الزمان والمكان يلالو اسم الزمان الناس من المكان بتاعنا تشو في لا تضمر فيه معنى في على هذا المضاف يفي معنى ساينس أبارك بتاعنا فارفع رفع تارجوانه وقل بل يوم الخميس نيرو يا حموس كان كثير النور نو برهانو طورو نو لمشروعية الصوم فيه يلونا صوم سلاي سلة الشرعبات لما نيوم مهر للشاهد يوم الخميس يوم أصبح مرفوعا مصنف يون زقا تقاوم والله اعتراضي بالا من دنوسو يوم الخميس فارفع لمن يلال يكون بحسب عوامله نوم يبالا لأنه ربما يكون منصوبا مثل قوله تعالى إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا إنا نخاف يوما شوف يوما هم مفعول به كونه فارفع سين يفي معنا بللبت بوتا هلو رفعنا ميهونه ما تيجا عدل ይሄን ያስይዛል ስለዚህ ፈርፈ ለምን ይለዋል كشف መልስ ሰጥቷል ይሉናል جواب المقصود به فرفع على الابتداء نو يفلقبت بمبتدأነት رفع ታረጋዋለህ بدليل مثاله يوم الخميس نيرون ያለው ምሳሌውን ተደግፎ ነው እሱ ይሄ جوابه ከላ جواب ይሉናል ሸኾቻችን መልሱ ይሄ መልስ አይባል اعتراضን በዛው ላይ የሚጨምር ነው መጀመሪያ ተቃውሟችን እኮ اعتراضاችን እኮ ለምንድነው لماذا اقتصر على الرفع ተግባባን برفع لمن አሳጠረ ነው እንደውም ከሽፉ እንደገና በሙብተዳ ብቻ ብሎ እንደውም አሳጠረ ፈርፈ ያለው እንኳን ምናልባት በፋይል ወይ በናኢ ፋይልነት احتمال ነበርውና የሳቸው መልስ جوابه ከላ جواب ብለው አይቀበሏቸውም ነው ለማንኛውም ظرف ለሁለት እንደሚከፈል በደንብ አርጎ አስቀምጧል ይሄንን በደንብ ማህፈዝ ይኖርብናል ከአፍታ በኋላ አሁንም በአዲስ ርዕስ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال المصنف رحمه الله وكل ما استثنيته من موجب تم الكلام عنده فلينصب تقول قام القوم إلا سعدا وقامت النسوة إلا دعدا باب الاستثناء إبالا سلا استثناء من ناقر رأس يونال طبعا المصنف لم يبوب كما ذكرنا مرة الاستثناء استفعال من الثني بمعنى العطف استثناء مالت عطف مكال بس مالتنا لأن المستثنى معطوف عليه بإخراجه من الحكم ويمدى مستثنى مالت صرف مالتنا تمساسينو لأنه مصروف عن حكم المستثنى منه كمستثنى منه حكم يتكالبس سلهنا هي استثناء إبالا ألبا إيه انقدي من المنصوبات استثناء ملون بس لا سيقلتو تندهلالنا هو الإخراج بإلا أو بإحدى أخواتها ما لولاه لدخل إيش في الكلام السابق الاستثناء هو الإخراج بإلا بإلا تواتع له ما لولاه بات تواتع نوره لدخل فيما قبله في ذهن السامع الداماج سوية ما قبل لا يقبطال بلو وسنون برمهيدو قباتشو هذا هو الاستثناء هو الإخراج بإلا أو إحدى أخواتها ما لولاه لدخل في الكلام السابق هي استثناء أما المستثنى فهو الاسم المنصوب الواقع بعد إلا أو إحدى أخواتها المخرج بإلا أو بإحدى أخواتها مستثنى الناس استثناء إلا يعني عندنا المستثنى هو اسم مفعول الاسم الذي استثنيته بإلا الاستثناء فعلك إخراجك تمام إيه نو جن مقصود ما جمزي بوتالي منصوباتوችን ስለሆነ المراد المستثنى مستثنى ነው የተፈለገው طيب እሱንም ደግሞ من المنصوبات ነው በምንልበት ጊዜ
ليس في جميع أحواله من يوم بوتا لا يدلم ياو من نصب ميوجب بوتا لنا سن بوتا اسم الكتو يالله ورين ميورو وإلا ربما لا يكون المستثنى منصوبا ربما يكون إيش استثناء مفرغا يكون بحسب العوامل كما سيأتي إن شاء الله طيب استثناء من آله الإخراج بإلا بإلا ما وطأتنه إدخال هذا المعنى بإلا سيلن فخرج الإخراج بالصفة وبالإضافة وبالشرط شرط استثناء يبال طبعا وصليوش بتليلو تعال بنهيوش يبال طيب شرط ياوطال صفة ياوطال كذلك إضافة نزي نقروش يميك أن نسوت نقر علاجه السو تككل نو كترقو مانزار تخصيص الله يكأنسال جين من يبال استثناء يبال الإخراج بإلا مالتين ما لولاه لدخل في الكلام السابق ما لدمو ترقمو بإلا أسكتلها باتوات أظهرو أنت ألفو عرفت نقروست ليقبا يشل نبر مالت بتجأباج يقبا مالت هرب واقعو لا ينورم የሚያዳምጠው ሰውዬ ገብቶ ይሆን እንዴ ብሎ ሊጠራጠር ይችላል ማለት ነው እንጂ ተጨባጭ ላይ አልገባም ካልገባ አይገባም ገባችሁ አሁን ያልኩት متكلم في اعتقاد المتكلم لم يدخل اصلا انما يخرجه يظهره للمخاطب الاخراج اظهار بلو يقصدها اخراج يعني اظهار مجلس እንጂ ተናጋሪው ሰውዬ ራሱ አምኖበት ገብቷል ብሎ እንደገና ወጥቷል አይደለም ለምሳሌ قام القوم الا زيدا انتبه ሰዎች ቆሙ ዘይድ ሲቀር ሰዎች ቆሙ ዘይድ ሲቀር አሁን قام القوم ስለ አልቆሙ ውስጥ ዘይድ ገብቷል እንዴ በመቆም አልገባም እኮ መጀመሪያው ነው ግን قام القوم ብዬ ዝም ብልኝ የሱን አለመቆም አቃለሁ አዳማጭ ግን ዘይድም ቆሟል እንደ የሚል ጥርጣሬ ልጥለው ነው فلذلك لابد ان اظهر له لذا لما نقرأ سوية لمخاطبه لسامعه إلا زين ذلك لذلك قالوا الإخراج الإظهار أيه إظهار أمنات يلم مجمرة قوتون نقرأ ما تهجلم وإلا إلالو في قوله لا إله إلا الله قوتون نقرأ وطع كتباله كفر ثم إيمان أيه كل كفران ثم إيمان نمي هنا ما لذكر لا إله ستل إلا الله قوتوا الكالك كفر ما لنا هونكم اللهم قبطال كالك لا إله على وسط اللهم قبطال كالك كفر نو مالنا إلا الله ستل إيمان هنا ስለዚህ ሁሌ በዚህ መልኩ አይደለም የሚደረገው ለማለት ፈልጌ ነው في اعتقاد المتكلم በሙተከሊሙ በሚናገረው ሰውዬ እሳቤ ሙስተስናው መውጣቱ ይታወቃል انما يظهره للمخاطب وللسامع انتبهوا على هذا طيب عندما نقول بإلا سنل نصفه منامن ወጥተዋል أو بإحدى أخواتها بلنا أخوات اللوات ويسوا أو اللات أو اللات هنا ندو لما يزن دي متشكل ياو تقرأ لما رجاكل وده في تيمة أرلو سمنت ناتشو سمنتوچو دمو نقول حرفاني يازو يمتشال بتاعنا ما ياز حرفاني فعلاني اسماني متردداني سمنتون حرفاني فعلاني اسماني متردداني تقبلنا يا جماعه አሁን በዚህ መልኩ ያዟቸው ሁለት ሐርፎች አሉ الا اتفاقا وحشا عند بعضهم وكخلا حشا ولا تصحاب مع ብለዋል ማሊክ እና ሐሻ በባዕዶቹ ሐርፍ ነች حرفاني የሚለው ውስጥ ለማያዝ እንዲመች ብዬ ነው እዚህ ያስገባዋት እንጂ ፊዕልናት የሚልም አለሱ እንመጣለን خير ስለዚህ حرفاني ማንና ማናቸው الا وحشا الا بالاتفاق حشا على قولين فعلاني ليسنا لا يكونوا ናቸው ليس فعلنات على الصحيح لا يكونوا كذلك فعلنات يكونوا ማለት ነው መቼም لا ናፊያናት አብራ ገብታን طيب አራት እኮ ሆኑ ሁለት حرف ሁለት ፊዕል اسماني غيرنا سواناج ሁለት ስሞች እዚህም ላይ ያው ሲዋ ስንል የሷ ለغቶችም አብረው ስለሚገቡ ነው እንጂ ሱዋን አለ ሲዋን አለ ሰዋ ሲዋ አለ ግን ሲዋ ስንል ማዳቸው አንድ ስለሆነ አብሮ ይካተታል خير ስድስት ሆነ
ሁለት ስሞች ስለጨመርን ማለት ነው ተዛ ሙተረዲዳኒ ማለት ፊዕልና ሐርፍ የሚሆኑ ፊዕልም ይሆናል ሐርፍም ይሆናል ኸላና ዓዳ ናቸው ኸላ هذه ዓዳ እና ኸላ ያለው አንዳንዴ ሐርፍ ጀር ይሆናሉ አንዳንዴ ደግሞ ፊዕል ይሆናሉ ሙተረዲድ ይባላል ስለዚህ እነዚህ ስምንቶቹ ናቸው ሰባቶቹ ናቸው አው بإحدى أخواتها የተባሉት هو الإخراج بإلا أو بإحدى أخوات إحدى أخواتها ከነዚህ ከስምንቱ አንዱ ከሰባቱ አንዱ أخواتوች ይባላሉ ማለት ነው ተግባባን ይመስለኛል ኢንሻአላህ ተዓላ በእነዚህ استثناء የሚወጣው ስም حكሙ ወደፊት ይመጣል በኢላ እንጀምራለን قال رحمه الله وكل ما استثنيته من موجب تم الكلام عنده فلينصب تقول قام القوم إلا سعدا وقامت النسوة إلا دعدا خير وكل ما استثنيته يا وتأهو هلو من موجب أي من كلام موجب أو أنتاويك هنا عرفت نجر يا وتأهو اسم هلو يعني ما مستثنى وكل ما مالت مستثنى يتفلق خير تم الكلام عرفت نجرهم دمو مولو يهونبت بأن ذكر المستثنى منه مستثنى منه تتكسو عنده عند ذلك الكلام الموجب كلامه تام هنا فلينصب ذلك الاسم الذي استثنيته يا استثناء يا وتهو اسم ينصب على انتبهوا يا جماعه ينصب على مثال من هذا تقول قام القوم الا سعدا قام القوم الا سعدا سعدا مننا مستثنى منصوب وعلامه نصب فتحه ظاهره في اخره مكنياتهم خرج من كلام تام موجب قام القوم هذا موجب وهذا تام وقامت النسوة سيتوچم قوموا إلا دعدا مستثنى يبال كما نوطع النسوة قال وذاك كلام تام موجب طيب هنا نقطة مهمة جدا كإلا بوهالا ميمت اسم ويم المستثنى بإلا استثناء ميوت اسم ሶስት أحوال نيالو ركزوا على هذا ሶስት أحوال አንደኛው ታም ሙጀብ ላይ ሆኖ ይመጣል ተአخر المستثنى وتقدم ነሱ ብቻ ታም ማለት አረፍተ ነገሩ ላይ مستثنى منه የተጠቀሰ ለማለት ለምሳሌ አሁን እሱ ያስቀመጠው ምሳሌ ብንመለከት قام القوم إلا سعدا አለ አይደል سعد ከማን ነው የወጣው القوم قالوا كون አይደለም እንዴ القوم ከሚለው اخرجنا ايش سعدا واضح طيب مستثنى منه አለው የታዳው አለ ማን መጣ القوم اذا ذكر المستثنى منه فالكلام تام مستثنى منه ከተጠቀሰ كلامه ሙሉ ነው ማለት ነው አንድ መስፈርት ሁለተኛው لابد من كونه موجبا عرفت ነገሩ ሙጀባ መሆን አለበት በማን الموجب أن يكون خاليا من النفي أو شبه النفي عرفت نقول لي أفراش مقبات يلبتم ألوتاوي ميادرق مهون يلبت أونتاوي مهون اللبت ينزي يهولتوش مسفرتوش يتمالوا بت عرفت نقول لي مستثنى نقر من نصب جا فهذا الذي أشار إليه بهذين البيتين وكل ما استثنيته من موجب تم الكلام عنده فلينصب وجبا تقول قام القوم إلا سعدا وقامت النسوة إلا دعدا خير يا جماعة فلينصب الأمر للوجوب فلينصب يالو لوجوبنا من نصب انجل إلى شك تعيلم عند الجمهور خلافا لأبي حيان رحمه الله فهو يجوز البدلية بدلا يابك على السوء بمن وجهنا يابك أو ميلون قدي يا الله فكار ميهون كونا بيكتلو درس لنابرار رانشلالن قديه الله سبحانه وتعالى بسمانهم من التقم الله يدرقن وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسر عليه أن يحفظ ما قد نثر